طبعا احنا جينا حاليا من عزاز الى مدينه عطمه، تمام. حاليا احنا بجبل الزاويه. طلعنا من ادلب باتجاه اريحه، اتجاه احسن، والان ان شاء الله باتجاه جبل الزاويه وجبل شحشوه، بعدين سهل الغاب. طبعا المنطقه مشهوره بالكرز مثل ما بنشوف هناك التله هذيك، وبالوسط سهل الغاب صار، والجبال البعيده هذيك اللي باينه يمكن عليكم هي جبال سلسله جبال علويين. طبعا من جبل شحشبو بعد جبل الزاويه، وسهل الغاب خلفي. بعد رحلة طويلة استمرت تقريبا نهارين، الآن نحن في سهل الغاب. مررنا في جبل الزاوية وجبل شحشوة وشفنا حجم الدمار بصراحة الكبير. طبعا نحن نناشد السلطات والحكومة والمنظمات الإنسانية أن تعيد إعمار هذه المنطقة. على الصيف فرد سوى المي.